عاوزين تغسلوا القطع الكروشيه من غير ما تتبهدل وتحطوها في الغسالة كمان؟ طيب تعالي هقولك هتعملي ايه. هتجيبي كيس قماش، انا هنا استخدمت كيس خدادية وحطيت فيه القطعة وطبقتها. القطعة صغيرة بس مهما كانت كبيرة انت هتحطيها جوه وتقفلي عليها الكيس ده وبس كده. هتروحي واخداها على الغسالة بتاعتك تحطيها، بس تكون درجة الحرارة متوسطة، متبقاش درجة حرارة عالية، والبرنامج اللطيف بتاعك، وتسيبيها تاخد دورتها. وبعد ما تخلص هتطلعيها، مش هننشرها على الحبل ولا الكلام ده، هنفردها علشان تنشف على وضعها كده، يعني هنفردها على المنشر او نفردها على ترابيزة بس كده. متنسيش ان الغسيل الكتير بيقلل من عمر اي قطعة.